بزاف تاع الناس في هذه الفتره هذه من الجو تعانيوا من الكحه وكذلك من السعال ونزلات البرد وحتى من الحلقم حتى هما، وكذلك حتى السخانه. والوليدات الصغار والنساء والحوامل اللي ممنوع عليهم انهم يشربوا الادويه اللي تتكون شويه قاصحه بحال الانتيبيوتيك، وكذلك حتى المرضعات. اليوم الخوت جبت لكم وصفه رائعه وفي متناول الجميع، وصفه اللي هي سهله مهله ولكن النتيجه الروعه. انا يا الخوت تنديرها دائما ليا ولوليداتي من شحال هذا، وعطيتها لبزاف تاع الاخوات والحمد لله لقاو عليها النتيجه اللي هي زوينه بزاف بزاف. وقلت علاش لا ما نشاركهاش مع خواتاتي وصحاباتي والامهات الغزالات الفنات اللي متبعاتني. وهاد الوصفه يا الخوت اقسم لكم بالله العلي العظيم الى المفعول ديالها قوي، في 3 ايام تتحسي براسك بخير وعلى خير.